حذري فزري، ده ايه؟ ده ايه؟ برجر ولا ده ايه؟ ودي كمان ايه؟ ولا العيش ده بقى اتعمل ازاي؟ شايفه العيش؟ شايفه العيش؟ قلبه قطن خالص معاك ازاي؟ شايفه العيش؟ لو عايزه تعرفي عملنا الكلام ده ازاي شوفي الفيديو للاخر. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهارده احنا لسه مكملين في وصفات للمبتدئين. هي وصفه النهارده تنفع مبتدئ او غير مبتدئ، بس قبل اي حاجه نصلي على الرسول في الكومنتات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كمان نقول الدعاء بتاعنا: لا اله الا الله العظيم الحليم، لا اله الا الله رب العرش العظيم، لا اله الا الله رب السماوات والارض ورب العرش العظيم. اللهم اصرف عن بيوتنا المرض والهموم والاحزان، ومن علينا بالسكينه والستر والامان. اللهم فك الكرب وازيل الهم يا ارحم الراحمين يا الله. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وصفتنا النهارده هتبقى بالبتنجان. هي وصفه سريعه وحلوه، بس الوحش فيها ان ولادي طلبوها مني وانا صحوني من النوم عشان اعملها لهم. فهي وصفه بتنجان حلوه مقرمشه هتعجبكم، ولو ولادكم كانوا زي ولادي كده ما بيحبوش البتنجان، الوصفه ديت هيحبوها قوي. كل اللي هتعمليه انت هتجيبي البتنجانيه زي كده، تقطعي فوق وتحت. عايزه تقشريها قشريها، مش عايزه تقشريها ما تقشرهاش، بالنسبه لي ما تفرقش معايا كتير. كل اللي هعمله انا هاجي تقطيعه رقيقه. الاولانيه مش هخلصها، التانيه انا هخلصها. عايزاها كده تمام. انا عايزه البتنجانيه مفتوحه زي السندوتش كده. هعمل معاكم واحده كمان. الاولانيه مش هاجي للاخر. مه. التانيه هاجي للاخر اهي كده. هعمل كمان واحده اهي. دي مش هاجي للاخر، دي كده. اهي. بعد كده بقى ايه؟ هعمل برضو قطع عاديه ساده اهي، عاديه جدا. تقطيعه البتنجان معانا العاديه. يبقى انا هعمل زي دي ساده وهعمل زي دي محشيه. قطعنا كده كل الكميه دي كده اللي انا هحشيها. ودي اللي انا هعملها من غير محشيه. كل اللي هعمله هجيب طبق فيه مصفى، هتحطي عليه كل البتنجان ده وترشي عليه شويه ملح وتسيبيه لحد ما ينزل الميه بتاعته كلها. على ما البتنجان يصفي ميته كويس. للاسف ما لقيتش عندي عيش، فطبعا هما كانوا طالبين الاكله دي بالليل، فمش هعرف انزل اجيب لهم عيش. فهنعمل عيش برضو خفيف كده ومش حاجه، شويه ميه من الحنفيه وشويه دقيق مش اكتر. انا معايا هنا 3 كوبايات دقيق، هحط عليهم معلقه سكر ورشه الملح ومعلقه خميره كبيره او معلقتين زي دي كده صغيره. تمام كده. هتقلبي ده بقى كده كله في بعضه بس كده. وعجينه بميه دافيه عاديه جدا، مش ساقعه، ميه دافيه عشان بس الخميره تنشط معاكي بسرعه. تمام. وانا سابقه قبل كده وعجنت معاكو العجين وعملت معاكو عيش، فانا هعجن العجينه دي كويس جدا. العجينه كده انا عجنتها كويس. خدها على الرخامه عندك كده ودعكيها اهي. اتعجنت كده بقت حلوه خالص اهي. بس ميه ودقيق وخميره وسكر وملح اهي. وهي عجينه مش قاسيه، انا عايزاها عجينه حلوه. كل ما كانت العجينه انت عاملاها طريه كل ما كانت بتسهل لك كتير في الفرد. كل اللي هعمله طبق او بوله عندك مدهونه زيت، وحطي عجينتك فيها تخمر براحتها. انا سبت العجينه ترتاح بقى براحتها، غطيتها بستريتش وحطيتها في مكان دافي. كل اللي هعمله انا هجيب البتنجان اللي احنا فتحناه زي ده كده وهحشيه جبنه. اي نوع جبنه عندك عايزه تحشيه احشيه. عندك شيدر، عندك رومي، عندك موزاريلا زي اللي عندي دي كده، عندك ميكس، اللي عندك احشيه جبنه زي كده اهي وقفلي عليه اهي. تمام. كانك بتعملي ساندوتش كده بالظبط اهي. وتتكي عليه او تضغطي عليه قوي لحد ما تقفليه. تمام زي كده. هعمل معاكم كمان واحده كده اهي. جبنه موتزاريلا كده. تمام.
وبرضو اضغطي عليه، اضغطي عليه جدا. اها تمام كده. هنحشي البتنجان بتاعنا كله بالشكل ده. انا كده حشيت البتنجان كله جبنه موتزاريلا كده. طبقه الكريسبي بتاعتي بقى دي كوبايه دقيق، عليها كوبايتين دقيق، اسف، عليهم نص كوبايه نشا، ملح، فلفل، بابريكا، توم باودر. تمام. هتقلبي انت كل الخلطه دي كده حلوه مع بعض. تمام كده زي الفل. كل اللي هتعمليه بقى، هتجيبي البتنجانه بتاعتك دي كده، الخطوه دي عشان البتنجان معاكي ما يشربش زيت، وقفليه كله واضغطي عليه قوي في قلب الدقيق. دي كده المحشيه اهي. دي اللي مش محشيه برضو هتعمليها زيها في الدقيق كده. الخطوه دي بتوفر برضو في الزيت شويه. تاني اها، واضغطي عليها حلو اها. وادي اللي محشيه اها، اضغطي برضو عليها كويس جدا عشان تقفل معاكي والجبنه ما تخرجش اثناء التحمير. تمام. كل اللي انا زودته انهم طلبوا مني بطاطس محمره مع السندوتشات، فطبعا انت هتقولي ماشي ما عملتش فيها حاجه، انا قطعتها صوابع ونقعتها في ميه وملح وخل وكركم. تمام. برضو هتجيبيها وتتعاملي معاها زي البتنجان بالظبط وتتبليها في التتبيله دي. كل اللي هتعمليه بعد خطوه الدقيق دي، هتجيبي الدقيق اللي باقي منك من التتبيله وتحطي عليه ميه. انا عايزاها عجينه يعني مش ماسكه قوي ومش سايله قوي. شبه عجينه الكريب كده. انا عايزه قوام العجينه يبقى كده. تمام. كل اللي هعمله هجيب دي كده واحطها في الخليط السائل ده. هي الخطوه دي مش جديده يعني، دي في معظم اكلات. الخطوه دي بديل البيض. لو انت عايزه كان ما تحطي ميه على الدقيق تعملي بيض تمام، بس انا بعمل الخطوه دي بديل للبيض، اوفر طبعا من البيض. وبعد كده هتحطها في الكريسبي ده، بتجيبيه من عند العطار، قولوا له بس انا عاوزه كريسبي، هو بيتباع سايب عادي. عايزه تعمليه خشن زي ما بيجي تمام، انا بديله طحنه شويه في الكبه عشان ما يبقاش خشن قوي. واضغطي بقى في قلب الكريسبي ده قوي، غلفيه كويس كده. تمام. هتجيبي دي في الخليط السائل ده، وزي ما قلت لكم ده بديل للبيض، هستخدمه في مع البتنجان وبرده مع البطاطس. عايزه تعملي بيض براحتك، بس ده اوفر. هتعملي كده. دي برضو جميلة على الفطار، مكان الطعمية، وتغيير في نفس الوقت، وولاد هيحبوها أوي خصوصا المحشية دي، لان انا ولادي ما كانوش بيحبوا البتنجان اصلا، بس من يوم ما عملت الطريقة دي وهم ما شاء الله عليهم تقريبا ما بياكلوش غيرها. هما بيكونوا دايما جعانين ومستعجلين ويطلبوا السندوتشات دي زي النهارده كده. فانا كل اللي هعمله ان انا هغلف كل البتنجان بالطبقتين دول، والبطاطس برضو نفس الكلام هحطها في الخليط السائل، ومن السائل لطبقه الكرانش او الكريسبي بتاعتها. كده احنا تبلنا البتنجان كله زي ما انتم شايفينه كده. هتجيبي بقى طاسه على البوتاجاز فيها زيت كتير ويكون سخن زي كده. تمام. وحطي فيها البتنجان بتاعك كله، بس اهم حاجه تبقى النار بتاعتك وسط مش عاليه عشان ما ياخدش لون بسرعه ومن قلبه يكون ناي. هو مجرد ما يتحمر على الوش ده تقلبيه على الوش التاني. وطبعا ما نسيناش العجينه بتاعتنا، العجينه خمرت كده ما شاء الله اهي. هنجيبها نرش شويه دقيق، ننزل بالعجينه بتاعتنا اهي. تمام. خرج منها بس الهواء. كل اللي هعمله ان انا هقطعها بالطريقه اللي انت شايفاها، يعني شوفي انت عايزه حجم الرغيف بتاعك قد ايه. انا عايزه حجم الرغيف بتاعي يكون صغير مش كبير، يدوب على قد الساندوتش. كل اللي هعمله رش شويه دقيق واقطعها زي البيضه كده.
وبرده يرجع لك زي ما انت عايزه حجم الرغيف. انا عايزه حجم الرغيف صغير، يا دوب سندوتش واحد يقدر الطفل ياكله او انتي. لو عندك ميزان وعايزه توزنيها تمام، لكن هي كده يعني بالنظر كده. مجرد ما تاخد لون احمر زي كده اللي على الوش التاني. شايفه اللون بتاعها ما شاء الله احمر ازاي؟ ونار وسط، بلاش نار عاليه عشان ما ياخدش لون والبتنجان جوه يكون ني. نار وسط، ومجرد ما تحمر على الوش التاني طلعها على مناديل مطبخ. وبعد ما خدت لون زي كده هتجهزي مناديل مطبخ تحطي عليه. على نار وسط علشان الجبنه معاكي تسيح حلو، وكمان البتنجان معاكي يستوي من قلبه. هنكمل بقى بقيه البتنجان كله بنفس الطريقه دي. انا كده فردت العيش بتاعي. لو انت مستعجله زي حالاتي كده وواقفين عايزين ياكلوا يبقى ما تريحوش، لكن لو قدامك مسافه يبقى اريح انك برضو تريحيه، لان انا حبه حبه هنضرب في المطبخ. فانا اخدت من اول كوره انا عملتها وفردت العيش بتاعي كله زي ما قلت لك الحجم اللي انت عايزاه. انا عايزه الحجم ده يدوب على قد الساندوتش، بس انت بالحجم اللي انت عايزاه كبير كبري التقطيعه بتاعتك، عايزاه صغير يبقى قد اللي انا عاملاه ده كده. هفرده طبعا كله. نظرا طبعا للسرعه اللي احنا فيها مش مستنيين ان انا اعمل على الطاسه من فوق، فانا طبعا عملته في فرن البوتاجاز عادي جدا اهو، عشان بس ايه اكسب وقت ان انا احط الكميه بتاعتي كلها اهو. انا حطيته كده، مجرد ما تلاقيه تشمع زي ده كده شيليه اقلبيه على الوش التاني عشان يقب معاكي اهو. كل اللي اتشمعت دي شيليها اقلبيها على الوش التاني. ده البتنجان اهو، يعني انا راضيه ذمتك، اللي يشوف ده يقول عليه بتنجان. شايفه الصوت؟ سمع الصوت بتاعه اهو. شايفه ده اللي هو بالجبنه، بس طبعا هي جمدت لاني انا عملته بعد كده عملت العيش فقعد شويه. دي اللي هي بالجبنه، ودي برضو بالجبنه. هو واضح ان كل اللي قدامي بالجبنه، مش عارفه هو ده اللي بالجبنه، انا مش عارفه بصراحه فين الساده. دي اللي بالجبنه، هو كلها شكلها كده. دي الساده، لا ده حتى بالجبنه الاخرى اهي. بتنجان من جوه مستوي، وده العيش بتاعنا اهو اهو. وعلى فكره طريقه العيش دي انا بعملها للحواوشي، يعني مش شرط انك تكوني هتعملي بقى سندوتشات. انا بكون ما اكون مستعجله بعملها. ما شاء الله شايفه العيش من جوه عامل ازاي اهي. هتحطي واحده من دي، والبطاطس دي بقى احلى 100 مره من الفريسكاس كمان. شايفه اهي. هتحطي بقى بطاطس، بتنجان حطي عليها بقى صوص كاتشب، مستردة اللي بيحبوه ولادك. كده حبايبي خلصنا الساندوتشات بتاعتنا، هم اخدوا اللي اخدوه بره، ده اللي فاضل. عايزاكي بس تجربيها، العيش ده هيعجبك جدا. شايفه العيش عامل ازاي وكله ما شاء الله قابب ومنفوخ. شايفه العيش من قلبه، شايفه اهو. ومفيش فيه اي حاجه، شويه دقيق وشويه ماء من الحنفيه ومعلقه خميره هتطلعي العيش الحلو ده. انا بعمله دايما لما بكون مستعجله، وكمان في الحواوشي بعمله جميل قوي. ونص كيلو دقيق رمى معايا كتير، حمل حوالي 15 رغيف او 14 رغيف. مش وحش، نص كيلو دقيق يعمل معاكي كميه العيش دي مش وحشه. وطريقه البتنجان ده عايزاكي تجربها تعجبك قوي، وكمان طريقه البطاطس دي برده مقرمشه وجميله جدا اهي.
قدمي معاها كاتشب مستردة عيش، وممكن تنفع معاكي وجبه غدا حلوه قوي. هتضيفي عليها طبق مكرونه وطبق سلطه عاديه وبالف هنا. يا رب تكون الوصفه عجبتكم، واتمنى تجربوها وتقولوا لي. وما تنسوش اهم حاجه صلوا على الرسول في الكومنتات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما تنسوش تعملوا متابعه للصفحه وتقولوا الدعاء بتاعنا: لا اله الا الله رب العرش العظيم، لا اله الا الله العلي العظيم، لا اله الا الله رب السماوات والارض ورب العرش العظيم. اللهم ازل همي وفق كربي وارزقني الصحه والستر وراحه البال. اللهم اصرف عن بيوتنا الهم والمرض والاحزان، ومن علينا بالسكينه والستر والامان. اللهم امين يا رب. ما تنسوش تعملوا متابعه للصفحه وتكتبوا لي تعليقاتكم، في هرد عليها ان شاء الله. وتعملوا شير كتير عشان بناتنا الحلوه يوصل لها وصفات كتير. والى اللقاء.